احنا متابعين، اليوم راح نسوي لنا فيديو جديد. هذا الفيديو عن لعبة Sakura School. اليوم راح اراويكم التحديثات part 2. اكو اشياء انا ما راويتكم اياها، حتى لما كان المدرسة ما راويتكم اياها، لان انا ما كنت اعرف العنوان مالته. لذلك اني عرفت عنوان اليوم وراح اراويها لكم. قبل لا نبدي الفيديو، لا تنسون like واشتراك وتفعيل الجرس، ويلا نبدي. طبعا اعذروني على هاي السحبة الطويلة، لان اني كان عندي دراسة وامتحانات شهرية، وللأسبوع الجاي لسه عندي امتحانات شهرية. عموما، على أي حال، يلا نبدي. طبعا قبل لا نبدي خلينا نتوقف. اليوم راح أقدم لكم إعلان عن قناة. هاي القناة اسم قناتها انمي بينك. هاي القناة هي بنت لطيفة، هي محتواها عبارة عن مقدمات، ومرات همينة تقدر تسوي مقدمات هي، وهي محتواها كله عن ساكورا. لذلك اشتركوا عندها، فهي لطيفة. بدونها ما كان هسه نزلت لكم ال part الثاني. الآن يلا نبدي. أول شي نروح لفقرة الأماكن. هسه نروح ال camp site. خل نروح هنا. طبعا أنا راويتكم إياه، هذا راويته، بس طلع اكو جهة ثانية. ما ادري اذا راويتكم اياه او لا، بس يجوز ما راويته. بس يلا تعالوا، هو نفسه، كل شي نفسه، بس هم لازم نتجول هنا. طبعا هاي تقدرون هنا مكان قعدات وسراير، امزح. okay، يلا خلينا نبدي. نروح، تلقى هنا نصعد، هو وايد طوابق. طبعا ما شاء الله ساكورا مدلتنا بالتحديثات، حلو مدلتنا. ان شاء الله يسوون لنا تحديثات بعد احلى. اي، هنا تقدر تبدل ملابسك، ما اعرف شي يبدلون هنا. راويتكم اني لو لا؟ قولوا لي، اني راويتكم اللبس؟ راويتكم هذول شي يلبسون لو لا؟ والله ما ادري. عموما خلي احنا فقرة الاماكن مو فقرة الملابس، لذلك ما راح نروح. طبعا هنا اكو مكان قعدات، تقدر تقعد هنا ويا البحر يمك وانت سعيد وفرحان. هسه نروح لهاي الجهة. اول شي مسوين هنا طاولات، هاي راح اراويكم اياها فقرة الاشياء. هنا تخييم، هنا مكان تخييم عود، وهاي ما اعرف شنية. قبل لا اصور اني رحت شفته، بس انا ما اعرف شنو هو. هو اني ضغطت هنا كان طلع جداحة، كان طلع لي نار. شوفوا هالوجه. و swing short يعني مرجحة القصيرة. شوفوا هسه هو يجوز الصمون. اي، هذا هو، هاي المرجوحة القصيرة. ما رحت ثاني. اي، هاي أسلحة، هذا السلاح رقم 1، سلاح رقم 2، سلاح رقم 3، وسلاح رقم 4. أحسها ضخمة هاي، مو أحسها هاي ضخمة؟ نزلين هذا اللبس، وبعدها هذا اللبس، وهذا اللبس، وهذا وهذا وهذا، وملبسينك ملابس السباحة. وبعدك أول جايبين لك هاي التسريحة، وهاي التسريحة، وهاي التسريحة. الآن خلنا نرجع. وهنا قد نكون وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسون like واشتراك وتفعيل الجرس، وبس، مع السلامة.